اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مش هتصدقي ان العيش البلدي ده بمكونين ومن غير فرن وعلى الطاسة وهش وطري وريحته تجنن في البيت. يلا بينا نقول المكونات على طول وهتعمليه كل يوم. يلا بينا نقول بسم الله ونبدأ من المكونات. دول 3 كوبايات دقيق، وحسب الكمية اللي انتي عايزة تعمليها. هنضيف عليهم ظرف خميرة فورية، معلقة سكر كبيرة، نص معلقة صغيرة ملح. هنقلب كل المكونات الجافة مع بعض كويس جدا. بعدين هجيب نص لتر مية، هضيف حبة حبة لحد ما تشوفي نوعية الدقيق اللي عندك هتاخد قد ايه. وبعد كده هنعجن كويس جدا. العجينة طبعا مش عجينة العجين ما بتحطلهاش اي حاجة خالص غير الخميرة والمية والدقيق بس، والسكر طبعا والملح عشان تظبطي العجينة، لكن ولا زيت ولا اي حاجة. هنعجن المكونات كويس جدا مع بعض لحد ما العجينة تخليها عجينة طرية كده متماسكة. تقدري تفرديها بالمردنة لما تيجي تفرديها لحد ما توصلي. طبعا هتفضلي تعجني في العجينة حوالي 10 دقايق كده عشان العجينة تتداخل مع بعضيها. كل ما تحسيها ان هي بتلزق تحطيها معلقة دقيق بس، ما تكتريش عشان العجينة متنشفش معاكي طبعا، والعيش يطلع ناشف وما ينفخش معاكي ولا يطلع طري. طبعا الدقيق والمية ده مقدار نسبي بالنسبة لكل واحد على نوع الدقيق اللي هتستعمليه. ممكن نوع الدقيق اللي انا استعمله ما ياخدش كمية مية زي اللي انت هتستعمليه، والعكس صحيح يعني. فاهماني؟ فانت تحاولي ان انت تظبطي المية مع الدقيق كويس جدا، لا تخلي العجينة تطرى منك قوي ولا تخلي العجينة ناشفة منك قوي. كده العجينة بقت معايا تمام وسبتها خمرت وكل حاجة. يلا بينا بقى نقطعها. هنبدأ نقطعها كور صغيرة جدا، او حسب حجم الرغيف اللي انتي عايزاه. على فكرة العيش ده يبقى حلو جدا في المشاوي لو عاملة كفتة مشوية وعايزة السندوتش صغير. لو هتعمليه لأطفال في لانش بوكس مش عايزاهم يسيبوا منه حاجة ولا يقطعوا، تعمليه على قد مثلا صباع الكفتة، يبقى حلو جدا وتحفة وطري وحاجة نظيفة انتي ضمنها في البيت، ومش بياخد معاكي كمية دقيق كتيرة وبيطلع تحفة. يعني الأطفال هيحبوه عندك جدا والكبار. هتقطعي كل العجين كده، تكوريه بالشكل ده. وبعد كده هنبدأ نفرد واحدة واحدة بالمردنة ونسيبها ترتاح. هنسيب كل واحدة ترتاح وهنبدأ نشتغل بأول واحدة بدأنا بيها علشان خاطر تكون بدأت تخمر كده حبة وتنفخ معانا وتبقى منفوشة في الطاسة. انا هنا ما شاء الله كورت كل الكور العجين، شايفين ما شاء الله طلع معايا كمية حلوة جدا. وكمان انا في عيش مكبراه، يعني عاملة عيش كبير وعيش صغير، انتي على حسب ما تحبي. لو عملتيه اصغر من كده هيطلع معاكي كمية اكبر كمان. يلا بينا نبدأ نفرده بسم الله. نفرده بالمردنة، بس طبعا في الفرد ما تخلوش رفيع جدا علشان يكون في قلب يقدر ينفخ ويبقى ويتفتح معاكي لما تيجي تعمليه سندوتشات يتفتح. يبقى مثلا متوسط السمك كده، ما يبقاش رفيع جدا ولا تخين مقلبس يبقى معجن من جوه، لا يعني خليكي كده ايه، تعمليه متوسط السمك. هنا ما شاء الله فردت الكمية كلها بقى. يلا بينا بقى على الطاسة ونبدأ نشتغل فيه ونقول بسم الله. وهنجيب طاسة نحطها على النار، هتبدأي بالنار المتوسطة تسخني الطاسة كويس جدا. وبعد ما تسخن تروحي حاطة اول رغيف عملتيه، تبدأي اول ما يتشمع من تحت تروحي قلبيه على طول عشان انا مش عايزة الرغيف يتحرق مني. انا عايزاه ينفش ويتفتح علشان لما نيجي نعمله سندوتشات ما يكونش لازق في بعضه. فهتقلبي على طول، وبعد ما تقلبيه الناحية التانية وهكذا لحد ما يبدأ ينفخ معاكي، تروحي بقى سايباه ياخد سوا كويس وبعدين تشيليه. طبعا النار اول ما تحسي ان هو بدأ ينفش ارفعي النار عشان النار الحامية هي اللي بتخليه ينفخ كويس جدا، لكن من الاول ما ترفعيش النار. لو رفعتي النار من الاول العيش هيتحرق منك. شايفة بقى العظمة والجمال والحلاوة؟ بسم الله ما شاء الله العيش بدأ ينفخ ويرفع. ده تاني رغيف حطيته، هتلاقي كل العيش ما شاء الله فاتح معاكي، يعني كل اللي عملته فتح معايا، مفيش ولا واحد لازق فيهم، طالعين بسم الله ما شاء الله حلوين جدا يفتحوا النفس. تاكليه بقى مع طعمية سخنة، مع فول، مع كفتة ومشاوي، مع فراخ، مع اي حاجة يفتح نفسك على الغدا فعلا. فظيع، غدا فطار عشاء اي حاجة. وبألف هنا وشفا على قلبك.
انا بقى هنا ما شاء الله خلصت الكميه كلها. شايفين 4 كوبايات دي طلعوا لي كميه حلوه جدا. كمان الكوبايه اللي انا استعملتها صغيره. شايفين بقى العيش بسم الله ما شاء الله من جوه بيتفتح وجميل ازاي. والله تفرحي بنفسك جدا انك عملتي حاجه حلوه كده في البيت، وسهله وسريعه، وكمان على الطاسه من غير فرن ولا اي حاجه. يلا ما تنسوش تعملوا لي لايك واشتراك وتشجعوني علشان يوصلكم مني وصفات كتير جديده. وما تنسوش تكتبوا لي رايكم في الكومنتات.